السلام عليكم. اليوم نشوفوا لا ديرنيير بارتي اللي كاينه في الشابيتر الاول ديال سيستيم ديميغراسيون. دونك ابار لي باز ماتيماتيك اللي شفنا في لي دو فيديو الاولين كاينين لي كود. الوغ لي سيستيم دو كوداج كاين كود بي سي دي وبياه تيسميوه حتى لو كود دي سي بي، دونك فرونسي و لونجلي. دونك ديسيمال كودي اون بينير ou bien بينيري كوداد ديسيمال. دونك هذا ستان سيستيم بينير يوتيليزي دي سامبول ديسيمو، يعني كل عدد في الديسيمال عنده ايكيفالون ديالو في البي سي دي. بيان سور الاعداد ديال الديسيمال راه من صفر حتى لتسعود، الوغ غتلقى ليكيفالون ديالهم اون 4 بيت في البي سي دي. الوغ الا خدينا اكزومبل مثلا شي عدد اون ديسيمال ونحولوه اون فورم بي سي دي. دونك ناخذ مثلا اكزومبل. الوغ ليكزومبل مثلا ناخذ شي عدد كيلكونك، يعني من الاعداد ديال الديسيمال، ونحولوها سو فورم بي سي دي. بيان سور تقريبا تيشبه لو كود هكزاديسيمال اللي شفنا قبل، مي هذا سولمون من صفر حتى لتسعود، مفيش ديك ا و بي و سي و دي. الوغ الا شدنا مثلا اكزامبل عدد 25 في الديسيمال، غنكتبو ليكيفالون ديالو اون بي سي دي. الوغ جوج تتساوي هي 0010 هو رقم جوج، ورقم 5 هو 0101. دونك هذا هو العدد 25 ديسيمال نحولوه اون كود بي سي دي. الطريقة والعكس صحيح، يعني الا خديتي واحد العدد اون بي سي دي وبغيتي تحولو للديسيمال تجمع بربعة الارقام كما شفنا بيان سور في البارتي ديال ليكزاديسيمال. دونك ناخدو مثلا اعداد، ناخدو مثلا 100 101، نزيد حداها دونك 111، ندير هنا زيرو زد القوس. دونك هذا عدد اون دي سي بي ولا بي سي دي، غنحولوه اون ديسيمال. لو غنجمعو ديك 101 بيان سور غنزيدوها زيرو، دونك غتعني هي 5، وغنجمعو ديك 110 0110 هي 6، دونك 56 في لاباز ديسيمال. دونك كتبو نديرو بعدا نسد القوس وتساوي، ونزيدو الزيرو الاولاني باش نكملو ربعة الارقام. دونك هادشي اللي كاين في لو كود بي سي دي، سي تري سامبل. ندوزو لو دوزيام كود، هو لو كود بينير ريفليشي ou bien il s'appelle le code GRAI. هاد لو بينير ريفليشي سي تديرو لا ريفليكسيون ديال واحد لو نومبر، يعني شاك فوا من ايطاب لايطاب تيتبدل ان سول بيت. المره الاولى غيتبدل الصفر واحد غيتبدل على اليمين، المره الثانيه غيتبدل داك على اليسار، المره غيتبدل عاوتاني على اليمين. ولا شتيه اون تيرم ريفليشي غتلقى ديك الواحد تتعاود لتحت والصفر تتعاود لتحت، دونك تعطيني ريفليشي. ميم شوز بالنسبه لي 3 بيت، تتلقى هذيك العشرة تتعاود عاوتاني 10 اخرى هنايا، 11 غتعاود تحت منها، 11 صفر واحد غتعاود تحت منها، وصفر صفر غتعاود تحت منها. دونك ميم شوز غنديروه في لو 4 بيت. غنشدو هاد الاعداد كاملين اللي مكتوبين دابا هنايا، غنزيدو حداهم زيروات، 8 الزيروات، ونهبطو لتحت نكتبو 8 الوحدات، ونشدو ديك 100 نعاودوها تحت منها، 111 تحت منها، 110 تحت منها، 0 10 11 واحد 0. غنلقى في التحت واحد وثلاثة الزيروات. الوغ هذا هو لو سيستيم كود بينير. بالنسبة للكود اسكي هو كود الفا نيميريك ديال لي كاركتير وديال لي شيفر اللي كاينين في الكلافي تما عندهم ايكيفالون ديالهم في لو كود اكزاديسيمال و ديسيمال. دونك هاد لو كود ما نخدموش به حنا بزاف الناس ديال الالكترونيك، دونك تيخدموا به الناس ديال البروغراماسيون ديال الانفورماتيك
هما اللي تيحتاجو هاد لو كود هذا. دونك كيما شفتو جميع لي ليتر ولا لي كاركتير سبيو لي نيميرو اللي كاينين في الكلافي عندهم ايكيفالون ديالهم في ليكزاديسيمال والديسيمال. ميم ماجيسكول ومينيسكول، اكبر من اصغر من ارقام دياز، دونك كلهم عندهم ايكيفالون ديالهم. اسباس اونطري كلهم عندهم ايكيفالون ديالهم في ليكزاديسيمال والديسيمال. الوغ نشوفوا لو كود غراي هو تنحتاجوه بزاف من بعد. دونك هاد لو كود غراي نقد كيفاش نلقاه من لو كود بينار. دونك باغ اكزومبل الا خدينا 0 10 اون بينار نحولوها لغراي، دونك الرقم الاول تيبقى هو تنبقى نزيد الرقم اللي حداه. دونك 0 زائد 1 ثاني هي 1، 1 زائد 0 هي 1، 0 زائد 1 هي 1. وهنا متنديرش الاحتفاظ، واخا يكون مثلا 1 زائد 1 تيعطيني 0، دونك ما تيكونش احتفاظ. دونك ناخذ مثلا اكزومبل، دونك ناخذ اكزومبل عدد اون بينار. مثلا عدد كما كان مثلا 1 0 1 1 اون بينار la base 2 bien sûr. ونحولها اون كود غراي، نسدو هنا القوس تساوي. دونك العدد الاول تيبقى هو، دونك الواحد الاول غيبقى هو غنكتب واحد. واحد حداه زيرو، دونك واحد زائد زيرو تيعطيني عاوتاني واحد. الزيرو حداه واحد، دونك زيرو زائد واحد تيعطيني واحد. والواحد حداه واحد، دونك واحد زائد واحد عطيني هي زيرو. دونك غتعطيني 10 وغنكتب صفر ونحتفظ بيان سور متنخليش الاحتفاظ، انا غنكتب زيرو. دونك هذا هو لو كود غراي. دونك كنسد القوس ونكتبو غراي. دونك هذا هو لا ميثود باش تحول ان نومبر بينار لان كود غراي. بالنسبه لا ميثود انفيرس، دونك لا ميثود انفيرس تناخذ مثلا عدد اون غراي تنخليو نفس العدد كما الطريقه الاولى، ولكن هذه المره تنجمعوا داكشي اللي خرج لينا مع العدد اللي حداه ادغوات. دونك مثلا صفر نحطو هو نفسه، واحد نزيد عليه ديك واحد الفوقاني غيعطيني هي زيرو، زيرو غنزيد عليها واحد يعطيني هي واحد، واحد زائد واحد هي زيرو، زيرو زائد واحد هي واحد. دونك ناخدو حتى هي اكزامبل باش نفهمو اكثر. ناخدو تقريبا نفس العدد اللي خرج لينا هنايا باش نعرفو واش نيت لا ميثود انفيرس صحيحه ولا ما صحيحاش. الوغ اكزامبل conversion دابا غراي اون بينار كي سابيل غراي و كي سابيل كود بينار ريفليشي. يلا ناخدو نفس العدد اللي هو واحد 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 زيرو في لو كود غراي، ونحولوه اون كود بينار. الوغ نحطو العدد الاول واحد، وهاد الواحد اللي خرج لينا هو اللي تنزيد عليه داك الواحد اللي حدا الواحد. دونك واحد زائد واحد غيعطيني زيرو، وهاد الزيرو اللي خرج ليا غنزيد عليه الواحد الثالث، زيرو زائد واحد غيعطيني واحد. وهاد الواحد اللي خرج ليا عاوتاني غنزيد عليه الزيرو الاخراني، واحد زائد زيرو غيعطيني تاني واحد. دونك هذا هو العدد اللي كان عندنا ديجا في لو كود بينار. الوغ هاد لابارتي هي اخر بارتي في سيستم نيميراسيون. اغلبيه تبان الدراري صعيبه وما عندها حتى شي اهميه، مي تنفهمو كوميم لا لوجيك زيرو لواحد.